السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال. يوم الاثنين في ماي 2020 من مدينة عين مليلة، وهذه في الطريق اللي تدي باش دخلت على الجامع. هانا نشوفوا فيها ربي بارك، هاكم تشوفوا راهم عايشين ولادنا وراهم يلعبوا وراهم في وسط حي تاع السكان من أعرق الأحياء وهو صناتيبة. ربي يهدينا برك.